السلام عليكم مشاهدي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين خواتاتي ووليداتكم ووالديكم؟ اللي عنده شي والدين الله يخليهم ليه، واللي ماتوا الله يرحمهم. واليوم ان شاء الله بغيت نصايب واحد الحريشه اللي تتجي رائعة، وواحد المسيمنات، شي حاجة اللي ساهله، وقلت نشاركها مع خواتاتي. واحد الحرشه اللي تتجي رائعة بالفينو وسهلة في الخدمة ديالها وما فيهاش مقادير بزاف، وشي حاجة اللي تجي تحميره الوجه لا مع الوليدات ولا مع الضياف ولا مع روسنا، شي حاجة اللي سهلة. عندي بيضة، نسمه الباني ومليحه ونص كاس ديال السنيده، نخدموهم مزيان، نقدروا نطحنوهم باي طراب عندنا ولا مونينيكس. المهم انا غنخدمهم مع على يدي، ماشي مشكل، ماشي كيكة طالعه اللي نبغيو نخدموها بشي طراب، غير بيدنا. زدت نص كاس ديال الزيت وانا تنخدم، وغادي نزيد قشور الحامض، غادي تواتاو ليا مع هاد الحريشه. هي راه في الاصل حريشه، ولكن الاسم اللي عطيناه ليها يجي معاها. قلنا كيكة رقيقه غادي تجي معاها، قلنا حرشه غادي تجي معاها، حيت شي حاجة اللي رائعة. صافي غادي نخدم مزيان باش ندوب ديك السنيده، وغادي نزيد الكاس ديال الحليب، وغادي نزيد جوج معالق كبار ديال قشور الحامض، ولا نقدروا نسمو حتى بقشور الليمون. انا عندي قشور الحامض في الفريغو، كنت من رمضان كنت صايبت داك الحامض، قشرته العصير وبقى عندي كمية كثيرة القشور، نفعوني زوينين في الحقيقة، وتتبقى فيهم النسمه، واخا تنقولوا الفريغو تتبقى فيهم ديك النسمه ديالهم. صافي هنا عندي جوج كيسان ونص ديال الفينو، وغادي نديروهم مع واحد خمارة وحده. بالنسبة للفينو جوج كيسان ونص غادي نديروهم عبار. الا جانا الخليط ثقيل شوية في المثال على حساب اللي يكون الفينو تيشرب، غنزيدو واحد جوج معالق ولا 3 ديال الحليب، ماشي مشكل. الحريشه ديالنا راه تتجي رائعة في الحقيقة وساهله بالزربه، تطيب في اخر لحظة. لو بغينا نصايبوها للوليدات ولا جاونا ضياف في اخر لحظة طيب بالزربه، مع رقيقه ما تتهش لينا الطياب. صافي غنزيد واحد المعلقة الخل، وغادي نشد المقله، غادي ندهنها بالزيت وغنرش ليها الفينو. عندي انا المقله الكبيرة اللي دارها في المقله متوسطه غتجي غليظة شوية، انا عندي المقله الكبيرة. صافي غادي نخويها فيها، ومع الخليط شوية ثقيل غادي نبقى نميل في المقله هكا تتقاد. بالنسبة للفران رانا شعلته مني بديت نخدم فيها، على اساس حيت حرشه غادي نشعلت الفران، غير ندفع المقله في الفران. صافي نقص الفران ونخليها طيب، وراه ما تتاخذش لينا الطياب مع رقيقه، راه بالزربه تطيب. الفران ما نجهدوش ليها، غير الفران خص يكون سخون مني ندخلوها، مني غادي طيب ونخرجوها نكونوا موجدين ال confiture السائل. انا عندي confiture ديال المشماش مصايباه غير في الدار، مني دهنتو عليها سخونة، يا سلام واحد الريحة عطات ديال داك المشماش. بالنسبة لل confiture كثرتو شوية باش تجي شاربه مع سخونة، خويت دوك 5 المعالق ولا المهم طبيصيل صغير. انا عندي confiture غير في الدار، هزيت خويت شربات وغتجينا ما كاين ما نعاود لكم والله العظيم لا جات شي حاجة اللي رائعة. بالنسبة للتزيين نقدروا نديروا غير الكوك، انا درت كل طريف بواحد بكاوكاو مهرمش محمر ومهرمش، وواحد بالكوك، نزينوا شوية نتبرعوا على الوليدات، تتجي خفيفة ومعلكه، ما كاين ما غنقول لكم شي حاجة اللي رائعة والله العظيم، شي حاجة زوينة زوينة خفيفة وسهلة في المقادير. بداك الفينو راه تجي شي حاجة اللي رائعة وتدهب ديك الحريشه. المهم قلت نشاركها مع خواتاتي. بالنسبة للملاوي تامر تيجيو رائعين، تنزيدو فيهم واحد الاضافة اللي تتخلي داك الملوي يبقى رطب بلا ثلاجه في المثل، واخا نديروه كثير يبقى حتى يومين تيبقى رطب وتيبقى ما اش غنقول لكم، راه غادي تشوفوا كلشي الفيديو شارح راسو. هنا عندي جبانه كبيرة د الفينو، جبانه كبيرة الفرص الحلوة، وجوج معالق كبار ديال دانون مسوس، هما اللي تيعطيوه ديك الرطوبة وتيعطيوه ديك الهشه في الملوي في المسمن ولا ملوي. انا غنديرهم مسمنات. الملحة، معلقه ديال السكر. صافي وغادي نخلط داك الخليط، ما نخفوش العجينة بزاف، وغادي نعطيو الدليك مزيان. انا غادي غير نخلط وما غاديش ندلك معاكم، علاش؟ باش ما يجينيش الفيديو طويل. غادي ندلكها مزيان. علاش غادي ندلكوها مزيان؟ حيت الفينو قد الفينو قد الفورص. لا في المثل درنا جوج جبابنت الفورص وجبانات الفينو تيكون الفورص غالب، واخا ما ندلكوهاش مزيان تنديرو في بلاستيكه ونعطيوها الوقت. بالنسبة لهذا قد الفينو قد الفورص خاصنا ندلكوها مزيان باش دوك الحبيبات ديال الفينو تيرطابو تتولي طالقه لينا الخيط. هنا الخلطة عاوتاني اللي تتعطينا اللذة والسر الملوي ولا المسمن. تنشد الفين وتندير فيه خمارة، واللي عنده الزيت كتير البلدي تيخلطها بالبلدي باش تجي ديك اللذة في الملوي. اللي ما عندوش انا هي نسمت بالبلدي وكملت بالعادي. خلطت ديك الجبانه تيجي هاد الطوراق ديال هاد الملوي حسان من ديال الزبدة، واخا الزبدة حتى هي زوينة، ولكن هذا ما تيجي ناشف وما تيقهمش. هنا العجينة راها مع مدلوكه تلقات راسها صافي. دهنت بشوية الزيت. عندي هاد الخشيبه اللي صايبت عند النجار شي 3 سنين هادي ولا 4 سنين باش صايبتها، تنغسلها ما تتقشر ما حتى حاجة، وشي حاجة اللي زوينة احسن من دوك اللي تيتشراو مصايبات. فنه صدقات ليا الملوي صافي. هنا تنقطع في العجينة، راها طالقه الخيط بحال غير بالطحين مع ارتاحت ودلكات مزيان، ما جاياش نقولوا قاصحة ولا مطلوقه، العجينة مساعدانا صافي. غنقطعهم مزيان، وواحد اللويه تندخل وحده في وحده، تتجي ساهله. وبالنسبة للملوي تتبداي تاكلي فيه المسمن. معنا تندير الملاوي اللي تندير بزاف، هما اللي مطلوقين ليا في يدي، تنبقى نقول الملوي هاد المسمن. حنا عارفين الملوي تيجي رطب على المسمن. المسمن كاين اللي بالزربه تيبرد لي تيولي لي بحال الكواتشو، هذا هو مسمن ولكن في الماكلة ديالو تيجي بحال الملوي، تيجي مورق وتيجي طريقه ساهله بالزربه تلوحي تاع 20 ملويه ما تجيكش العكزه عليها بهاد الطريقة. هنا العجينة ديالنا راه ما تتقطع ما حتى حاجة، راه العجينة ملي تنبداو نطلقوا فيها وتتمشي لينا ما تتقطعش، هذيك عارفه راها مدلوكه. العجينة اللي غادا تحطي فيها يدك وتبدا التقيبات هذيك راه ما مدلوكاش صافي. هنا غادي نبدا ندهن بداك الخليط وغنبدا نربع. صافي وغادي نبدا ندهن فيها عاوتاني ونحطها في الجنب هنا، وتنطلق الاخرى وتندخل وحده في وحده. راه تيجي واحد الملوي ما كاين ما نقول لكم، واحد المسمن غنبقى نقول لكم واحد الملوي واحد المسمن. سبحان الله راه كل عنده واحد الكلمة تيبقى يفرق بها الكلام ديالو هادي راه تتلاحظي اي واحد اي شخص بدا تيهضر عنده واحد الكلمة تيبقى يفرق بها الكلام. انا عندي واحد دائما تنبقى سبحان الله العظيم. هنايا عاوتاني غادي نزيد هذاك الخليط اللي رائع في الحقيقة تيجي زوين صافي. غادي نعاود نهز عاوتاني داك المسمنه اللي درت الاولى، وانا تنطلق وانا تنزيد في داك الخليط. ساهله مسمنات وتيجيو من الداخل، ملي تندخلو وحده في وحده راه تتجينا مرقه ديك المسمنه، وتتجي حرشه من الداخل بداك الفينو وتتجي ناشفة. كاين شي مسمن تتبداي تاكلي فيه تيقهمك بحال داك الشكل نقولوا ديال الزنقة، تيكثروا فيه ديك الزبدة وداك الشيء، المهم تيقهم. هذا لا، هذا واخا تاكلي حتى ملويه كاملة ولا مسمنه كاملة تيجي ناشف. شو الطريقة راه ساهله وتيجي زوين، راه ما تعييش واخا تلوحي حتى تكون عندك حتى 20 مسمنه ولا 16 مسمنه تجيك عادية صافي. بحالها بهاد الطريقة غادي نخدمهم كاملات ونسخن المقله. انا هنا راه مثلي تصورت معكم حتى ساليت، بقاو لي غير جوجات هما الاخرين، عاد كملت معكم الطياب ديال المسمنه. داكشي باش جاوني دوك النقطات ملي تنهرس المسمنه، جاني دوك الرشات ديال المسمن في هذيك صافي. غنرش غير شوية الزيت، ما نكثروش الزيت باش ما يجيناش داك المسمن شارب لينا الزيت وتيقهم، غير شوية صافي. نبقى نقلب فيها المسمن ديالنا ولا الملوي ديالنا، راه قد ما قلبناه قد ما راه تيتنفخ تيجينا مورق. ماشي نعطيوه غير وجه واحد، هو تيطيب وحنا تنقلبو، هو تيطيب وحنا تنقلبو، هو تيتنفخ. المسمنه من تتلوحيها في المقله وعاد تتلوحيها وتتبدا تنفخ، هذيك راه عرفه راه مسمن ناجح. المسمنه اللي تلوحيها في المقله وتبقاي تقلبي فيها وهي مسكينه صامته، هذيك راه واكله العصا، راه غادي تجي مدقسه من الداخل. كلشي غير بالعين راه تيبان، زعما راه سبحان الله العظيم، غير في الشوفه تتبان الحاجة واش مخدومة ولا ما مخدوماش. ايوا تبارك الله راه درت واحد 16 حبه وكبارات، وبداك جوج معالق ديال دانون راه تيبقى ممرق تيجي ناشف. شي حاجة اللي الفريع في الحقيقة والله قلت نشاركها مع خواتاتي. المهم راه كل مرة راه في اي حاجة راه الملاوي تا هما فيهم النواع، كل مرة تندير طريقه. مزيان الواحد يبقى ما يشدش غير واحد الطريقة وحده، دير هاد الطريقة ودير هادي ودير هادي، تتبدلي الروتين ديال الملوي ولا ديال شي حاجة. تنقول لكم السلام عليكم وبصحتكم.